وإني أعوذ بك من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم بحمد الله تعالى الكريم وبحرمة رجب وصوبان وشهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان وبحرمة كل ما زدته صل وسلم وبارك عليه أبدا على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم هذا المكتوب مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي من علي بقمة رسوله وجعلني بجاهه صلى الله تعالى عليه وسلم بخير شهور والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الحميد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب العالمين أما بعد فلا أصل بأمر وجه الكريم أيجعل هذا المكتوب عملا صالحا متقبلا ثوابه لا يريم وأن يسميه تعالى مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة وأن يتقبله مني بقبول حسن وأن يهب لكل من اهتدى بسعادة داره مع كفاية عظيما وأن يغفر لجميع مغفرة وجعله يوم المسلمة وأن يهب لكل من اهتدى بسعادة داره مع كفاية عظيما أن يغفر لوالديه وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات آمين يا رب العالمين اللهم يا رب يا جليل يا باهي يا رحمن يا جواد يا بديع يا رحيم يا جامع يا بارئ إنك قلت إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما لبيك ربي وصالحك والخير كله بيدك عبدك القادم محسن الظن بين يديك بحاجة بوجهك الكريم يا من مراده لبيك فصل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وتقبل من هذه الحروف وغيرها يا من عليك غير معروف بوجهك الكريم آمين يا رب العالمين ووفقني وكله آمين عاد صل وسلم سرمدا على الذي سميته محمدا على نبيك رئيس الصالحين لطيف صل أبدا وسلما على خليلك مراد العلماء لطيف صل أبدا مع السلام على سراجك الذي جمع الصلاة كتب له في آله وصحبه خير الصلاة ويل وحد المحمين أبي رسول الله في أقلامي مزارة لا مرمى بلا أمين
وكيل أفضل الورى محمد لك بسعادة الكريم الصمد بين الليل أقلامي مسألة تبقى وزيرامي لأحمد المطار أو سيدنا يا معين القدم توجهنا كل صلاة وسلام لا يرى مثلهما لمن زال خيرا آت رسول الله ما لم يكن ولا يكون أبدا لممكن لقد وعد المتفى فخمر متى ومن يهدي ومن كيس السمن تسليم باقي والصلاة كبزت على الذي سمى النساء ولدته أبي رسول الله يا ظاهر قدري مراده بلا أذن أو قدري يا ربي يا جميل يا مالك أبي للمصطفى المنافق ذهبي صل صلاة سيرا ببصري مسلما على بقاء البصر للمنتهى أوصي صلاة بالصلاة كماله أو كيف أفضل الكلام لوجهك الكريم عليك الصلاة مع الصلاة الجزيل وقلا مسلم مختارك معي كثير من المنهى يا ناصر للمنتظر نافع أوصر إلا بما يفهم فيه فأنت الواقف المراقب على رسولك النبي محمد صل وسلم سرمدا يا سرمدي ذوقت الصلاة وتسليما يا خير قرية لم يزل غنيما يا الله وصل وتسلم كلها على الذي كتابه خير النعم إلى النبي الله نور الدار صلى وسلم على كل سائر للمنتهى أوصل بخير اليوم وسعادة طالت كل يوم نبي بجاه مصطفى ومرني ومدني ومسكني وبيدي بأخرجك الكريم الخير وكل ما علي عليك فيه يا الله يا الله يا رحمن يا قلوب يا قلوب كل يا آتني القاسم صحابا وتقني حساب وتابا يا مالك الملك يا عز الجلال صل على من خادم الزلال يا مالك الملك يا صل على من خادم الزلال بلا ولا جول ولا ظلم وقد رويتني تقولا سيدنا محمد وآله وصحبه سؤال والمعالي يا ربي على صلي بتسليم وباعترام على النبي على الملايا ولا بوصابي وتعسى يتمدى بالغاديات وفي أحلامها صل على ذي السبق والمسارات سيدنا محمد يا بشر ولا لوصاب سيدنا ستر بتسليمك على المستغلين بك بعلمين صادق الزرار
وكله بالنسب غير المراد وبالتكاثر أسري صل على من مبتلي بالأسر به بغير آفة ولا كدر وسلم عليه مجري القدر وصابه وسعماده وخير من هداه عبد صالح يا من له صفائح من أدر قد كفيت العذاب والضرر سل بتسليم رياء الورى يا من كفى بتسليم الأسبياء على النبي والرسول أبدا الآل والصحب والصبر أحمدا يا بما أنزلت في قريسي من سورة ولا قريسي سيدنا محمد وسلم الآل والصحب وكل سلم كل ما يسوع يدور من يا رب أنت البر يا نافع الكلامات يا قوم يا رب راجعي سيدي تسلم مراغب بالآل والصحب وكل نويرا سيد المطوع ومتاك والتابير بسورة اسمعوني وجه خير درد البلون يا ربنا حبيبي أبي الكوثري بما حياتنا أجر بكسري يا ربنا يا مدر الدنيا الكافرون وارث يا قدر أن الأراضي وكالرباعي سيد تسليم على سيدنا محمد وحبيبنا مرشدنا وصابي وشغلون الخيرات للخير الزرور واجعل بعيد الخيرات يا مبرئ الخيرات بسورة النصر وتفتحها فتنة الصادق والعطفاء إلى سوى النقي وبالإخلاص إلى الجنات بالإخلاص رسول يا صبور صلب السلام الذي فاق بأحسن الكلام سيدنا محمد وآله وصحبه بالآل والمآل وتسليما بسورة الفلاح وسورة الناس وثانية مدارا وكله صلى عليه بالسلام يعني وصحبه باب السلام بكل حرف حروف إشارة يسمو بها معروف بكل حرف حروف إشارة يسمو بها معروف وينك وينك
أمن سلامة لقاء الأولي نعم بحامد الرحمن
المقاصد والآمرين ومن المناقب والمكر المرسل والراجعات قائد المجاهدين عليهم الجهاد النافع الصديق والأحقار والدين كما تقول خاتمة مقاصد الجميلة قبل يتبع مناجم وكابين وقد وقت الله كتنين يقفل ما نقول تنامي وقد سليمان كمي كتلقين وقيد قيدة وكل جامع حقيقة كبير أمل جعل والأدب بربي والأمل بأمي عائشة القرية ما يضرني بالمرضين والسماء بأمي قد صدقوا ما يقبل من عجوز المرء بالناس ما جعل منهما فتن وتن بما يوزع في وابي كيف يبارك لسيدي إجابة التي سؤالي وبلغني بابا رجالي إجابة من قال بنعمة والنقية المتقى سكرمان إجابة صلاة ربي سمان وتمن عزوال للعمر إجابة لكل أدرمين وقعد وقتابات وجعلت مسلمين ويبلغ إصاعة التطار وخلق وليجب وللتي تعاني نومي بالأمور والبسعب وللت ما يأمن جلبة الأجواء والقنا يبلغ بالنجاتين وانتقال معطف وسكرات الموت ربي والإصاب بوسالة وبسر المنتل وما تنعو في وصري وسلمان الفؤال ناصر يبلغ الوفر لولد ابننا أكل وجلتي أبيات وطرق الإسلام ويوانا تنتري يا ربي والدبنا ومن أولنا ومن أولنا من ربنا وسيا على الذي وصل المقبل عاجل كل مثل يقول عبد الله الرحمن حديث من سمات محمد بسم الله الرحمن ورقيم قاتل الأمان أنه كان لك بما سبيل سبيل سيدنا محمد الخير ولا من قدر الرسول صلى الله عليه وسلم وقال ما الذي مني وقال سيدنا سبيل المقدمين الذي تسكو لنقل من محمد وسيلتي وجلت عن الآل وقضى وجلتي وآله وصحبه ولا تقال والمعارف تكرر هذا وقصدي حرمة تقر عنه نبي تقاك كما تبرنا بكم دلالة كما تدسو ويضرب به كما تقدرون من رب البرايا عند من بجاهه كما ليس لما قل ولا خرج دار وكل شيء وانا مقرر أشكره شكرا يجب إلى بسر ولا يجب أن يتقدم وشكر الله تمام غرورا رب ومسخ غرورا فقط ناجم الذي قدم مسليا إلى على مقدم أمتي يتولي قدم حتى وحنا تجد مقدم متمسا من مالك ينفع بحل جميله أين كان جل الله بك المصلى صلى عليه إسرائيل سمع النصب المبارك وما دام كمرتك من العظم حجة عابدة لله ما كتاب رسول الله سمعتها Jadi
Dia kasih tua juga kau nanti jadi jangan orang tua. Sering tua amun moron. Awal itu dia cakap ayu murid. Dia kasih tua juga kau nanti jadi. Sering tua amun moron. Bukan kau cakap. Sering tua amun moron. Khadim Rasul amun moron. Khadim Mustafa amun moron. Syekhul Qadim amun moron. Hai sering salih amun moron. Khadim Rasul amun moron. Syekhul Qadim amun moron. Sayyidam khajul jeta Dijibul Sharif Fallu Bakke Autas Bin Sayyidam khajul jeta Dijibul Sharif Fallu Bakke Autas Nujul Jeta Sabule Sirna Fatilu Mahlar Bilan Jokhle Alil Fadil Mismul Fala Taqiso Imaran Jahadi Fatara Iso Nangan Sering bulan simba, sering fatulai dan sering tuba ulai. Yau ziarin maka ziar tuba, siang dan menyokong gebek sukoba.